الناس اللي كيعانيو مع التهاب في الحلق، والناس اللي كيعانيو مع السعال الجاف والرطب. لهذا غنعطيكم احسن مكون اللي غيساعدكم ان شاء الله على تجاوز المشاكل اللي كتعانيو منها في الجهاز التنفسي ديالكم، واللي سميتو فيزيوتوس. ففيزيوتوس هو مصمم خصيصا من مكونات طبيعيه 100%، وكيوفر واحد الراحه، وكيهدئ لنا السعال الجاف والرطب، وما كيحميش لنا الحلق وحسب، بل انه كيعزز لنا ايضا سهولات طرد البلغوم، وكيخليك انك كتنفس براحه اثناء النوم. ففيزيوتيس بفضل المكونات ديالو الطبيعيه كيخفف لنا اعراض السعال، وكيدعم لنا صحه الجهاز التنفسي، وكيريحنا اثناء المرض. ومن فوائد فيزيوتيس انه كيهدئ تهيج الحلق، وكيحمي من عوامل المهيجه، وكيسهل طرد البلغوم. ففيزيوتيس هو مثالي للسعال الجاف والرطب. طريقه الاستعمال كنعطوه ابتداء من 12 عام وما فوق، عشقه كبيره في الصباح، في 12 في الليل بعد الاكل، والثمن ديالو كيعمل 99 درهم. كنتمنى فيزيوتيس يحل لكم جميع المشاكل اللي كتعانيو منها في الجهاز التنفسي ديالكم، والسلام عليكم.